عسلامة، مرحبا بكم في حلقات هي spéciale. واخيرا رجعت لل format هذا اللي حبيتوه واللي حاولت نقص به الوحش متاعكم لحلقات هي كيما كنتوا تحبوهم وكيما كانوا يتصوروا مع V for Video مع خالد. ان شاء الله لنا عودة، peut-être مش ال saison هذه، مش توا، مش بال format هذيا، ولكن نحب نرجع لكم بكادر باهي باش نقص على ال pression تاع الحكايات. ولقيتها format vu que عندي la possibilité باش نسجل لكم هكا حاجات صغار وقصار، donc قلت علاش لا يكون في اليوتيوب هو spécial. ونجحوا حلقات التخطي، ال ghosting عجبكم على الاخر، وعملوا des vues énormes surtout على الانستغرام، وكليت بهم برشا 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 نقد وبرشا قلة تربية زادة. bien sûr قلة تربية نفسخ أنا، أما en tout cas بربشت برشا ناس. I'm happy، أنا فرحانة إنه فما ناس شافت رواحها في الكلام. و bien sûr إرضاء الناس غاية لا تدرك، فما ناس مش يعجبها كلام و it's okay، ديما dans le respect. كما تتابعونيش على الانستغرام، عندكم ال compte بتاعي انستغرام، فيسبوك، تيك توك، موجودين les plateformes تاعي الكل، y compris زاد les plateformes تاعي de podcast اللي تلقاو فيهم برشا حاجات. Les deux podcasts نتاعي، que ce soit هو وهي Talks اللي inspiré من هو وهي، والا خلابس Digital. كانت هذه l'intro، ما فهمتش بيني طولت فيها، كاني اول مرة نطلع عليكم هاكا للجدد وذكر معناتها لل fan base اللي موجودة معناتها. به حكاية جديدة في هو وهي spécial اليوم. حبيت حكاية الحقيقة ما تهمش كان بنات العشرينات، لكن الحكاية من عند بنوته من العشرينات، قالت اللي هي عملت المستحيل باش تكون مع هكا، قالت لي الجملة ومن غاديك بديت الحكايه. قالت لي عملت كل شيء باش نكون معاه، بدلت من club ل club، عملت تقربت من اصحابه، دخلت في الدايرة نتاعو، وين يدور لازم يلقاني ولازم يشوفني. ومن بعد كي ولينا en relation، واخيرا ولينا en relation، ما خليت ما عملت يا عالية، ما خليت ما عملت يا عالية. كيفاش؟ كادوات، نلم الفلوس من مصروفي باش نشري كادوات، ساعات نعدي وقت معاه على حساب قرايتي باش نمشي نقعد بحذاه ولا نخرجوا مع بعضنا ولا et cetera. Je fais tout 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 tout، حتى على حساب صحابي، على حساب عائلتي، اعطيني يكون هو فرحان ونكون انا معاه. وانا كنت طايره في السماء، وانا شخص ياسر يعني نحب من قلبي، والحقيقة حبيته من قلبي يا عالية. لكني تفاجأت بأنه بعد أشهر يقول لي I need space، وانت طفله ياسر محليك، اما انا ما نجمش نكمل معاك و I need space. جملة ياسر يحبوها ال Gen Z، ما حتى جماعة الثلاثينات والاربعينات والخمسينات ولا يحبوها، I need space. معناتها ما فهمتش space هذيا شنو هي معالمها الجغرافيه، ما علينا. قالت لي والجملة هي اللي استفزتني واللي الحقيقة نجاوب بها برشا حكايات وحبيت نحكي فيه الموضوع. قالت لي عالية شو المطلوب؟ شو يحب باش يكون impossible؟ قالت لي impossible يلقى طفله عم باش تعمل له اللي عملته له انا، وحبته كما حبيته انا، وكانت généreuse معاه كما كنت انا. انا سؤالي كان معاها كالاتي، قبل ما نحكي الحكاية bien sûr، قبل ما ناخذ رايها في الحكاية باش اني نحكيها في الفيديو، قلت لها انت به، قلت لها OK، مع هذا الكل كان يعطي فيك في نفس كمية الحب اللي انت تعطي فيها او كمية العطاء هذه اللي انت تحكي لي فيها بالتفاصيل، كان هو يعمل فيها؟ سكتت شوية وقالت لي لا. وهنا المشكل. أول حاجة بالطبيعة مش باش يلقى طفلة باش يعمل هذيك الكل، بالطبيعة، وبطبيعة كي مش باش يلقى طفلة باش تعمل له هذيك الكل باش ينجم يكمل معاه. يؤسفني اني نقول لك هكا بالطريقة هذه، ولكني انا راني فهمتك. انا كنت غادي، كنت كالشخص المعطاء اللي، ونعرف برشا بنات هكاك، برشا البرشا بنات بالنسبة لي لها كمية الحب اللي تحس فيها لازم تترجم بعطاء وحب وهدايا وكلام حلو، وما عندهاش ال barrière متاع انه انا نقول اكثر وانا نحب اكثر وانا نعطي اكثر. Stop، no، don't do it again. Never. Contrôler روحك، contrôler. Malheureusement، ولكن c'est comme ça. علاش؟ باش نبداو من الاول بالكل. في علم النفس، généralement اي حاجة تزيد عن حدها تنقلب الى ضدها. يعني وقت اللي la générosité والعطاء وال expression of love تزيد عن حدها، تنقلب الى ضدها، تنقلب الى خنقه. واحد، اثنين، وكنت حكيت عليه في 2019 يا حسرة في IFM وقت اللي كنت نقدم هو وهي، لكن توا هكا راجعه tendance شويه، اللي هي لغة الحب. انت لغة الحب متاعك هي الهدايا او الوقت او العطاء المستمر. تنجم تكون لغة الحب متاعه هي اللي يحب يتقبلها هو مش هذاك. لغة الحب متاعه تنجم تكون افعال، حاجات خفيفه، تنجم تكون un soutien moral، مش هدايا بالفلوس et cetera. ثلاثة، والأهم واللي هي النقطة اللي نحب نحكي عليها، إنه ساعات لازمنا نتعلموا إنه الدنيا أو الحب أو العلاقة أو الصداقة، أما لهنا باش نحكي على العلاقة، هي خذ وهات، هي نصب في رصيدك وتصب في رصيدي، مش transfert directement كهو. يعني انت sur quelle base وعلى اي اساس وعلى اي معناتها على اي base بالحق، على اي base، ما لقيتش كلمة اخرى، بالحق على اي base انت صبيتك كمية الحب ذيك الكل وقت اللي انت ماكش sûre من انه الشخص يبادلك نفس الحب؟ يعني كان صبلك اهتمام 1%، ما يجيش ترجع له 40%، ما يجيش، لا يتوافق. يعني أنا حسب اللي فهمته من حكايتك، وقت اللي هو عنده وقت لروحه، وقت ل sport، وقت لأصحابه، وقت الكورة متاعه، وقت لقرايته، وقت ل l'association متاعه، انت هذم الستة هذم الكل تفسخهم على خاطره سي شباب وتمشي تعدي وقت معاه. Malheureusement ما عادش يحترمك الراجل، ما عادش، il ne prend plus ça comme amour، يولي يلقالو تسمية أخرى، يحس إن ما عندكش شخصية، ما عندكش وقت لروحك، ما عندكش أساس، ما عندكش حياة. Généralement، ونعاود نرجع من الأول، أنت من الأول قلت إنه العلاقة أنت جريت في جرتها. عندنا مشكل كبير احنا البنات اللي ما عندهاش مشكل في العطاء و générosité وشخص ي expresser ال love كيما هو يحب وكيما هو يحس، ما نعرفوش انه فما des limites، وما نعرفوش انه ما ينفعش، ما يجيش. ونعرف اللي كلامي باش يوجع برشا بنات. Contrôler روحك، contrôler روحك وشد فراناتك، شد فراناتك. وقت اللي هو يصب محبة وتقدير واحترام ومجهود، انت تصب، وساعات message صب انت واستنى ال retour، استنى، مش انت تصب، انت تعطي، انت تعطي، انت تعطي، تقافي تقافي هك دلال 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 دلال، يسخايل روحه هو ما شاء الله وتبارك الله سي السيد، ما عادش يحترمك، يحس حاجة garantie، وبعد تولي خنقة، تولي يسمي فيها خنقة، et du coup يقول لك I need space. فهمت علاش انه ساعات you have to control it؟ مش معناتها ما تعيشش الحب وما تعيشش قصة الحب يا أخي، ما يجيش ن exprimer الحب متاعي، لا بالعكس. لكن ساعة واحد أعرف شنية اللغة اللي هو يحبها، il est plus اهتمام، il est plus هدايا، il est plus معناتها كلام حلو، شنو أفعال، وقت، quality time، شنو هي لغة الحب متاعو. Une fois عرفتها تعطي à petite dose. معناتها ما تجيش العبد déjà شبعان وتقول له زيد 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 كول، غثيان وتولي معدته تقلب. C'est la même chose. Malheureusement نعرف اللي برشا بنات تقول لك انا كي نحب نحب بقوه، نحب من غير حسابات، نحب ومن ما نخافش اني نوري الحب هذاك. نعرف، ولكن à un certain moment معين لازمنا نتعلموا ندوزيو. ومشكلة كبيرة انه توصل في عمر معناتها الثلاثينات والاربعينات وما تعرفش تكونترولي الحب نتاعك، تولي arme de destruction، arme تهد بها روحك، لانه يترجمها الشخص المقابل انه you are a needy person، انت الشخص ما عندكش حياة وماهوش حب، يولي كانه يرى فيه تعلق، وينجم quelque part ينجم يكون تعلق، لانه الحب يكون ال dosage نتاعو صحيح، ولازمني نحس الحب باش نعطيك حب، مش انا نعطيك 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 وبعد في الاخر بكل je ne reçois rien و je me pose la question، نقول علاش مشي؟ شنو المطلوب باش نعمل انا؟ ما نعمل شيء يحب اكثر من هكاكا. لا لا، justement يحب اقل من هكاكا. ولهني باش نقول ممكن fait صغير، الرجال généralement يحترموا اكثر المراة اللي تعرف تدوزي الحب. Pour que nous soyons clairs، هذيك هي، الراجل في الاخر بالكل يحترم المراة اللي تعرف تدوزي الحب، اللي تعرف وقتاش تعطيه حب وقتاش تعرف لا، فيرسيلي شوية حب تنعطيك حب، فيرسيلي شوية اهتمام تنعطيك اهتمام، اخلق لي وقت تنخلق لك وقت، اتلهي بيا تنتلهي بيك. وقتها تغلى في عينه ويحسك مكش ساهله ومكش مدلوقه كما يقولوا المصارو. ممكن هكا نحاول نجاوب كمية الحكايات اللي كانت الجملة الأخيرة فيها مستحيل يلقى عبد أو مراة عملت له اللي عملت له أنا الكل والعطاء اللي عطيته الكل. Justement ما عادش تعاود. مش معناتها تسكر على روحك، أما حاول تكيليبري الحب متاعك، حاول تكيليبري العطاء متاعك. نعرف مش سهل، أما بشوي بشوي. هذه كانت حكاية هو وهي spécial، وكانت حلقة العطاء اللي حاولت نفسر لكم بها وجهة النظر متاعي، ولكن زادة نجاوب فيها على برشا حكايات من النوع هذا. كان عجبتكم الحلقة n'hésitez pas، حطوا لي في المساجات، في الكومنتات، في وين تحبوا، ونشوفكم ان شاء الله.